ماكو مفر. من منكم عنده تفسير البرهان؟ من منكم عنده تفسير القمي؟ من عندكم عنده تفسير العياشي؟ من عندكم عنده تفسير فرات الكوفي؟ هاي التفاسير اللي بيها روايات أهل البيت ليش ما موجودة؟ أصلا هسه بعض الناس يسمعوني يقول هذا شنو جاي يتكلم هندي؟ لا لا لا، جاي يتكلم عربي. هاي كتب شيعية، هاي كتب أفضل من المعممين اللي تتبعونهم أنتم، أصلا لا قياس. هذه كتب طاهرة، والمعممين أن البترية عمائم نجسة. هاي كتب طاهرة، أنا جاي أتكلم طاهرة، يعني حتى إلى درجة من تلزمها على أقل تقدير تكون متوضئ، لأن فيها كلام الله وكلام الأئمة وأسمائهم عليهم الصلاة والسلام. كم من شخص يعرف بهذه التفاسير الواردة عن أهل البيت عليهم الصلاة والسلام؟ المصيبة مو هنا، المصيبة نقدم البحوث ونتعب، بعدين يتصل حضرة جنابه استوى مخلص المسلسلات والأفلام والبرامج المضحكة، السلام وعليكم السلام، أنت أنا شيعي وأزور الإمام علي ويوميا لازم شباك الحسين، ليش تسب سيدنا أبو بكر رضوان الله عليه؟ مو هذولا من الصحابة؟ أقول الله يطيح حظكم لو أسكت، ما أدري بعد، ما أدري، خليها للناس. هذا بصراحة هذا الذي يجري، هذا هو الواقع الذي أخفي عن الناس. نختم بهذه الرواية ونفتح.